قبل من ديك 90 دقيقه، منير، ذاك الحضور، يعني كيف كنقولوا حنا ديال اللي تحرم. انا بالنسبة لي بحال كتقول كانت سنة بيضاء بالنسبة للجماهير ديال الوداد وفريق الرجاء، لانهم هما اللي كانوا كيأتوا ذاك الملعب. حضور جماهيري اللي هو ضروري ومؤكد، وخصوصا لهاد la génération اللي كتلعب دابا. كي اتضح جليا انه في غياب الحضور الجماهيري، لاعبين اللي ما كيقدموش مستوى، وبانت من خلال يوم السبت وبداك التيفو اللي تهز، يعني ديال شتوكي، واحد اللاعب اللي عطى شيء الكثير في واحد الوقت من الاوقات فريق الوداد ولا في البطولة الوطنيه. واحد من la triplette. la triplette، bien sûr. ملي غادي دير تقول شتوكي، غادي تجر شوية وتبقى ترجع، ما تساليش من الاساطير الحمد لله ولا الناس اللي عطاو الشيء الكثير للفريق الوداد. ثم كيف كنقول انايا، الحضور بهذيك الطريقة وذاك التشجيعات عطاتك واحد المباراة اللي انا بالنسبة لي دائما فريق الوداد وفريق الجيش الملكي مباراة اللي ما كتقدرش، صعب في التكهن ديالها، صعيب منذ مده. يعني ترجع معايا التاريخ اللي بغيتي. ديما. من الوقت الحقبة ديالنا حنايا وانت جاي، يعني دائما الكلاسيكو ديال الوداد والجيش كيعطيك مباريات اللي هي متفاوته، المنتوج ديالها كيكون متفاوت. نهار السبت بدات مباراة اللي هي متحركه، فيها محاولات، وكيبان لك بانه اي فريق قادر يوصل للمرمى ديال الاخر. اللي وصل هو فريق الوداد، يعني التمريره ديال الاولى وال démarquage ديال اللاعب ديال الوسط. ديال اوبينغ. اوبينغ اللي ضربها قبل، بعدا كانت عنده ضربه راسيه، وهذاك باين بانه الهدف جاي. جاي. جا ذاك الهدف، عاوتاني المحاولات غادي يجيو لعند فريق الجيش الملكي اللي هو اللي مشى اكثر من مرة المرمى ديال فريق الوداد وباغي يسجل، والضغط كيتزاد على فريق الوداد، لانه انت في امس الحاجة لواحد الانتصار امام الجمهور ديالك والبحث على واحد المرتبة اللي تخليك على الاقل دائما حي وكتسنى تشارك في ال Champions League ولا في الكاف ولا هذا. en deuxième mi-temps قدر فريق الجيش الملكي يرجع، وانا كنقول بحال تكميل للشوط الاول، سالاه بضغط وقدر يجي en deuxième mi-temps. حدراف اللي تكلمنا عليه انا وياك اكثر من مره. هنا في 1-1، تحية للمهدي بن عبيد. هو اللي خلى انا قلت علاش الوداد في الماتش. واحد l'action، الا كيتصنت الجمهور دابا غادي يشوف واحد الكورتوا البارح، في الوقت اللي ريال مدريد رابحين بواحد، واحد le contre ضربها اللعاب، جبدها سميتو كورتوا، جبدها بالصبيعات ديال سميتو، مشات عند اللعاب، تلعبات contre، ماركاو الثاني. يعني مشاو عنده عنقوه. يعني هو l'origine ديال مشاو عنده وما يعنقوه، عنقوه، اعترفوا ليه بانه بهذيك التدخل. اذا البن عبيد نهار السبت في l'action ديال الفحلي وفي des actions اللي face وكيفاش كان واقف، زعما شابو. وبهذوك الكواري اللي حيد، حنا ديما تنقولوا في الكلاسيكو ولا في هذا خاصك شي واحد اللي يكون au-dessus de tout le monde. نهار السبت في واحد الوقت. واحد الوقت، نهار السبت بن عبيد كان في الى بن عبيد لعب ماتشات ودار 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 وكان عليه بعض المرات شي عيب ولا اخطاء ولا هذا، راه نهار السبت كيرجع عليه الفضل في هذيك النتيجه، لانه هذاك التدخل بعد الكره ديال الفحلي. داك le tir. داك le tir انا كنظن ما كيتجبدش بهذيك الطريقه، لان تبارك الله كيفاش دار داك le réflexe. حيت كانت مفاجئة هذه. ما شافهاش. كان اللي لعب الكره هو ومدرك. هو اكرم النقاش. درك. الاخر عاطي بالظهر مع دار. مع دار فحلي هو هذاك. وثم كاينه كره اخرى اللي طاح على بن عبيد في الارض، جبدها، كان غيمشي، جاب الله كان يلاه غادي bouger. اذا وانت في هذيك اللحظة en contre وسجل فريق الوداد الهدف الثاني. الهدف الثاني كان مزيان، لان ال contrôle وكيفاش ضربها اللعاب. عانى فريق الوداد من بعد 2-1 حتى لاخر لحظه، يعني فريق الجيش ما بقاش عنده ما يخسر، مشى وبحث على ضربات زاويه، ضربات ثابته، يعني خلق مشكل الفريق الوداد. ولكن انا ما تجينيش شي حاجة اللي هي غريبة من واحد الخصم اللي هو كفريق الجيش مع فريق الوداد، لان كيف انت كتلعب معاه هنا، حتى الوداد ملي كتلعب معاه خارج الميدان في complexe مولاي عبد الله ولا في قنيطره. كان نفس يعني كيف كنقولوا التباري. انا مولف فخر الدين، ديما كنعطيك بحال هاد الماتشات، كنعطيك النص ديال الصورة والنص الاخر، بمعنى كل فريق. انا غندخلهم لك بجوج دابا، لان في وسط الماتش اللي كيتفرج كيشوف كره هنا، كره هنا، وفريق ضاغط شويه، الفريق الاخر كيضغط. شنو هما الحوايج اللي داروا التفوق للوداد فاش كان الوداد قدر يسجل، وشنو هما الحوايج اللي داروا التفوق للجيش الملكي فاش كان ضاغط؟ بمعنى واش l'animation défensive الوداد، واش la défense ديال الجيش الملكي اللي خلات الوداد، يعني بحال قلت لك نقاط القوة والضعف ديالهم بجوج. شوف منير، راه صراحة خرجوا لينا ماتش. منين شوف منين دخلوا على ارضية الملعب، وقلت لك انا هنا نهار الجمعة قبل ما نخرجوا، قلت لك راه c'est un match اللي واحد الفريق ولا بجوج غادي يبحثوا على نتيجة ايجابية ضروري ومؤكد. شي هذا الماتش كنتي تشوفوه بشكل اخر كنت تلعب في الزاولي، كنتي غادي تشوفوه بواحد الشكل مغاير تماما. انا كنضرب الحضور الجماهيري ديال فريق الوداد اللي تعودنا عليه بهذيك الطريقه، وثم هذيك كيف كنقولوا حنا باغي عندك l'envie. الوداد l'envie ديالو خصو باغي يبقى حي، كيف كنقول لك انايا، ما يمكنش تجي تضيع عاوتاني 3 points داخل الميدان من بعد كنقولوا حنا الراحه. دابا كنقولوا حنا ماكوينا. المهم. ما كاينش، كاين ولا ما كاينش، حنا ماشي شغلنا. تقولها بعد مرحله. Voilà، وكتشوف بانه منير بانه الى عاوتاني رجعنا وبدينا كنتكلموا، كنلقاو بان هذا المدرب منير يمكن ان نادي فريق الوداد تعطل في صبر عليه بزاف. صبر عليه بزاف، وهذا هو الخطا اللي وقع وما عمره ما وقع مع شي مدرب. انا عشنا مع سعيد الناصري في الاوج ديال بعض المدربين اللي جاو وتبارك الله خدا فيهم قرار ما تعطلش. يمكن هنا دابا جمهور الوداد غادي يبقى يحس بانه وقع غلط في يعني كنقولوا في ترك هذا المدرب الى اخر، لانه تعطاتو كما قلت يا منير اكثر من فرصه. باش نرجعوا للماتش منير، فصراحه. اسمح لي، انا في هاد تعطاتو اكثر من فرصه، واش الوداد رجع لواحد l'identité ديالو ديال داك le jeu direct، l'attaquant اللي هو les ailiers؟ منير، انت خصك كثرت الفلسفة وداك الشيء. وداك الشيء ما كاينش منير. انت دابا كتهضر ليا على طريقه ديال اللاعب ديال فريق الوداد اللي هي واحد اللي من نهار عقلت عليها انا. واحد voilà، واحد اللي هي معروفه. حتى هو دابا المشكلة ولا الخيارات ديالو ولا التدخل ديالو، راه حتى المعاملة ديالو. شي نهار كنقول لك واحد القضيه، نهار خرج مسير ويقول لك راه اللعابه باغينو، عرف بان راه كاين شي حاجة ما بين سميتو، بان انا راه راضي عليك حيت انت ما كديرش ليا داك الشيء، فهمتيني؟ ملي كتخليني ندير اللي بغيت وكنلعب كيف بغيت وهذا، صافي راه كاين تواطؤ بيناتنا بجوج. انا كنقول شوف، بالنسبة لي الماتش ديال السبت على حساب كيفاش الجيش الملكي، وتكلمنا انا وياك، من بيراميدز كيقدم مباريات في المستوى. شحال نقطة تعطي للجيش الملكي في هذا الماتش؟ مزيان، ما كانش خايب. انا عجبوني. ما كانش خايب. انا اللي عاجبني دابا actuellement هو واحد راف. فتح. تبارك الله بذاك سميتو، زيد عليه زحزوح، زيد عليه. انا نقول لك اش كاين، زعما فريق الجيش الملكي فريق يحترم، وهذاك الفريق هو اللي عطاك هذاك اللعب، هو اللي خلاك تشوف هذاك الماتش نهار السبت. ومع الاسف. وهذاك الجمهور ما خرجش، يعني كيف كنقولوا ما ضاعش، تفرج في un match، ولكن كتبقى دائما الندم على المباريات اللي دازوا هذا العام ولا يعني السنوات. شحال و complexe هو؟ عام ونص دابا. عام ونص. من العام اللي فات. العام اللي فات، وجمهور ديال الوداد ولا ديال الرجاء يتنقل بين المدن، ما كاينش هذاك حضور جماهيري، وحنا كنجيو وغنقول واحد كنبغيو نطلبوا منير، كنبغيو نطلبوا واحد يعني rythme، وكنبغيو نطلبوا في غياب. غنقول واحد الكلمة هنايا تقدر ما تعجبش واحد العدد، ولكن غير ذوقوها ذوقوها. كون كان مركب محمد الخامس للوداد والرجاء من العام اللي فات لدابا، على الاقل خاصة هذا العام، كنظن ان النتائج غادي يكون عندها مجرى اخر. ولا معروفه. ماشي حيت اللعابه صافي كيشوفوا الجمهور كيوليو، لا، اولا بعدا كتكون عارف راسك انك غتلعب في واحد البلاصه، ماشي ما عندكش داكشي ديال في وسط. le doute فين غتلعب. واش في محمديه ولا في برشيد ولا في وكتحفظ les repères ديال ال terrain. الجمهور انا ما كان، ثم l'adversaire اللي غيجي يلعب عندك. ديما ملي كيجي ال complexe كيجي شويه. يا اما كيجي متحفظ ولا كيجي محفز يريب لك الحفلة وسط مركب. ماشي محفز، كيبغي يتفرج، يبغي يعطيك ماتشات. l'adversaire لا، كاين اللي كيجي. لا، شفنا فرق اللي جات وقدمت مباريات مزيانه. وحاجه اخرى، ال complexe والجمهور ديالو كيكون مؤثر حتى على. المكاتب المسيرة. ما كنظنش انا الوداد كون كانت كتدخل هنايا كان مكونة غيبقى حتى لدابا. لا لا لا، حتى في terrain الطاس الزاولي شفنا الغضب ماشي نفس. لا منير، شو ما عندك ما دير شي واحد القضية ديال كون ولا كان بالعكس. لا عاد غير كان، شوف انا نقول، شوف الجمهور ما كان عنده حتى شي حاجة في هذا الشيء كله، ما عنده ما يدير، انفعال، ضغوطات، كل شيء، ولكن الاختيارات الجمهور، المكتب المسير هو اللي كان باغي ذاك المدرب. راه شي من نهار خسرتي مع الماس ب4، راه شحال من مدرب كون في ديك الوقيته كون كان يبات ما يصبح. نسولك على ذاك le jeune اللي لعب 70 دقيقة و 75 دقيقة، مزيان. ريان محتوم مزيان. ودابا هادشي راه هو اللي كتبحث عليه. صافي. دابا منير خصك تعرف واحد القضية، لا رجاء ولا وداد ولا جمهور وداد، جمهور الرجاء كيسول، عطاو الدراري فرصة، كيسول تيقول لك اسيدي فين منير. دابا راه الفرصة، راه انا اللي كيعجبني هادشي، هاد القضية في المباراة الاخيرة والله العظيم الا عشناها في المباراة الاخيرة، عشنا هاد القضية ديال 4 5 ديال اللعابه كيلعبوا معاك دوك الماتشات الاخرين. باقي نعقل ملي كنت انا وحسن بن عبيشه بقاو لنا شي ماتشات في الاخر مع تواركا ومع هذا، la plupart ديال les matchs كملناهم بدراري ديال سميتو ديال les jeunes، ولكن منهم واحد العدد كبير اللي ما دابا المشكلة كاين اللعابه اللي كنتي كتهز ديك الساعة ماشي بحال دابا كتقلب وتقلب وتفرز واحد، راه حتى دابا الاستمرارية، راه تقدر تجيب لعابه منير وتطلعوا وتعطيه la chance ويلعب، ولكن داكشي ديال الاستمرارية هو اللي خصو يدوم، الاستمرارية والاضواء. اما وكيفاش تزعم على داك الدري، تزعم على الدري، الدري حتى هو ياخذ ثقة، ياخذ ثقة. voilà، ما نكثروش عليه. voilà voilà، ياخذ دقيقة. علاش حتى البداية هذيك ياخذ دقيقة ديال اللعب. شوف كل واحد عنده بداية بداها في واحد الوقت من الاوقات، وراه كل واحد من البداية فخر الدين كيطراسي النهاية. هو مسكين عاوتاني ما نبغيوهاش، حنا بغينا الدراري ان شاء الله اي لعاب شفناه نبغيو نبقاو نسمعوا عليه. راه حيت دابا حنا دوزنا دابا هذا الشيء. انا اي jeune والله ما نبغي ليه البديه ديال بنيشو والله. عندك الحق، عندك الحق. واحد مع الطاق 4 buts. دابا انت منير كتقول بنيشو، وعلاش ما تقولش عاف دابا ملي كنهضروا على الوداد دابا حيمود راه un cas spécial تا هو مسكين، راه تقدر تقول اليوم هذاك c'est un meneur de jeu في الوداد، ديك la technique patron ديك le jeu اللي عنده داك الشيء. ما كامل الاسف حنا نتمناو.